السلام عليكم بنات، اهلا وسهلا. كنتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عارفه راسي تعطلت بهذا الفيديو بزاف، الصراحة كان خصني ننزلو شحال هادي مع الفيديوهات اخرين، ولكن ما كتبش. دابا عاد كتب انني نكملو بالمونتاج. هادو ليديدات ديالي، كنوريكم النقيشه اللي نقشت في العرس بنت خالتي. كنا خلينا اخر فيديو في النهار ديال الحمام ونهار ديال النقيش، واليوم جيت نكمل لكم كيف ما قريتو في العنوان قيد ليزر اولا ليلة الحنة كيف ما كنسميوها في طنجه قيد ليزر. فبالنسبه لبنت خالتي عملت الليلة ديال الحنة اولا ليلة ديال قيد ليزر، عملتها في الدار باش comme ça كيبقى لها الوقت النهار ديال الظهر في القاعة للزينات ديالها وداكشي كتاخذ الوقت ديالها. هنايا صافي جات العدايه وجدت الطبوقه وال matériel ديالها اللي كتخدم به وكلشي، هادشي كامل كيطلع للسطح. والعروسه ديالنا حتى هي واجدة، حتى هي غتطلع للسطح. انا حتى انا وجدت راسي كيف ما شفتوا، ال outfit ديالي هو داك القفطان حمر. وصافي هنايا العروسة غادي تبدا تعقد ليزر. عقداتو عليا انا، ها انا واقفة حداها هنايا. المهم هادو هما التقاليد البنات ديال الشمال اولا ديال مدينة طنجه بالخصوص، حيت ماشي الشمال كامل عنده نفس التقاليد، يعني كاين اختلافات من مدينة لمدينة اخرى. وهنا البنات نخليكم مع عقيد ليزار ومع العاد ديال عقيد ليزار، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله يا ربي، اللي غيكون فيديو ديال الظهر وفيديو ديال الخارجة. نقدر نعملو مع بعضهم ونقدر نعمل كل واحد بوحديته باش ما كيجيش الفيديو طويل، ولكن نتوما ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش ان شاء الله يوصلكم الاشعار ملي ننزل la vidéo، وتدخلوا تفرجوا فيه وتخليوا لي التعليق ديالكم و les commentaires وتقولوا لي كيفاش جاكم العرس الشمالي الطنجاوي. شكرا بزاف على المشاهدة، بسلامه عليكم، الى الفيديو الماجي ان شاء الله، وبقاو حتى الاخر. بسلامه. تبارك الله والصلاة عليك رسول الله عاشقك النبي صلوا عليه. بسم الله. سيدنا محمد عليه السلام. والشيط الله ينعلو ويخزيه ويا الله يعذبه ويشقيه. اللهم صل وسلم. وتقولي ما خوتي وتقول حنينة بنتي. اللهم صل وسلم عليه. سيدنا. هذه سنة الله وما بيدي شي. يا بابها ويا المحن الراس كبابته طهر ولد الناس. الله صل وسلم عليه. ويما الحنينة ويا صبرة فرحة وخوات دارا. الله يا خديجة ويا صبرة فرحة الحباب وخوات دارا. الله صل وسلم عليه. ويدك مليح للحنة يا لالا، هاتم جديد لازم لا دمليش جديد لازم لا بالتكبير الكبرى يا لالا، بنت السلطان مو عذراء، بنت السلطان مو عذراء. ويا لالا يقولوا لك الجيران، قالوا لك الجيران بقى غير مطعك. تقول لك راجع، كتقول لك راجع، سي الله يدوم رجع ورجع. حني ولا لا حنا حناني الا العروسة في الشه العالي. وحني ولا لا حنا حناني الا مريم البقوصه والبقوصه الطنجاويه الطنجاويه الشمالية.